والله هجرونا حزب البيكيكي، والله صادر أموالنا، صادر رزقنا، خذ الأراضي، هجرنا، سجلنا، ممنونين، كويس، ممتاز، الله يخلينا أردوغان. وهم يعني شردونا وهجرونا وسبحان الله، يعني الحمد لله نرجع على بلادنا، مبسوطين احنا خير الله. بسبب أحزاب الانفصالية، حزب البيكيكي، مشان التجنيد الإجباري فتركنا وطلعنا. البككة ياخذنا عسجون، ياخذنا نحارب ويموتنا ويطردنا من بيوتنا. سلوك ظلت مهجرة سنة ونص، يعني ما في بيوت. ممنونين كثير من الجيش التركي. الجيش التركي أخونا. رحنا مشان هجر بيوتنا، والله وراحت غنمنا وانهدت بيوتنا، والحزريد نروح نقعد ما عندنا كل شيء، الله خالجه خلف الله عليه، والله يجزاه الخير، والله يعد لي رتبته، وان شاء الله يدومنا، ان شاء الله فرحانين بيه. الله خلينا سياده الرئيس اردوغان ويجيبنا يا فوق روسيا، لا مو اردوغان مش بعد لحد لا مش الفلسطين، انا اسمي صالح عز الدين مخزوم احكي وماني خايف علينا، البيكيكي هو اللي هجولنا من البلاد. الجيش التركي مو مملون يحطوا على راسنا، على راسنا الجيش التركي.